मदीनतुल कुरा जनाब कारी ज़ियाउद्दीन अब्बासी साहब तिलावत कुरान पाक दे नाल साडे कुलूब व अज़हान नूं मुनव्वर फरमा दे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم الله سبحان الله سبحان الله إن الذين قالوا ربنا الله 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 سبحان الله إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل سبحان الله سبحان الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة سبحان الله الله سبحان الله سبحان الله تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا سبحان الله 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 ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة الله سبحان الله سبحان الله وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون سبحان الله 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 سبحان الله نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة الله سبحان الله سبحان الله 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 ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم وما كنتم توعدون سبحان الله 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 نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة الله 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 نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة سبحان الله سبحان ولكم فيها ما تشتهي لأنفسكم وما كنتم فيها تدعون سبحان الله صدق الله العظيم ما شاء الله ما شاء الله